وبتلبسي العين وتنزلي. لا انا بحس ان يا جماعه المقلوبه من على السرير وجايه لكم، ماما عامله لي لانش بوكس، انا بعد كده هبقى انا ماما اللي بعمل لانش او بص لك كده في اللانش بوكس، ايه ده؟ طب انا عليك. انا فاكره حتى مره كنت بقول لكم يا جماعه طب لو انتوا تعبانين كده ريحوا يومين في البيت، خدوا اجازه، قلتوا لي لا ده احنا بنريح هنا. لا ده بالنسبه لي رعب بقى، اللي هو ايه ده ايه ده ايه ده الكلام ده كتير قوي. بس يعني ليها وليها يعني يعني بتيجي اكسبيرينس او ساعات بتخوفك، يس ساعات تحسي انك اوفرويلمد، او يعني اللي هو ايه ده لو اخش الفيس ده هعمل كل حاجه ازاي؟ طبعا، لانه اوقات انا بحس ان انتوا فيها بتبقوا خلاص اخدتوا روتين، فانتوا بتشتغلوا زي العجله دايره، فخلاص انا بصحى بعمل ومش حاسه بتاع. بس وانس ان انت قلتيها وقريتيها ورا بعض كلها كده، بحس انه لا ده كتير قوي يعني. انا عايزه 6 ايام عشان اعمل حاجات اليوم الواحد.